السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو ديال l'introduction à l'étude de droit. C'est la partie numéro 16 الحصة رقم 16. Donc l'explication خاصة بالباشلور بكالوريوس إيكونومي جيستيون إسهام جمالي في الراديو et aussi pour licence S3 les étudiants de S3 licence économie gestion. Et pour les étudiants qui ont l'introduction à l'étude de droit de différents établissements publics et privés. Donc, pour la séance d'aujourd'hui, on va les sources du droit. On va les les sources, sont les sources interprétatives. Donc, on va le troisième type de source. On va les sources interprétatives. Interprétatives. Donc هنا كنعرفوا لي جيريست الناس ديال القانون ولا القضاة. دونك القاضي ولا مثلا واحد الشخص تيخدم في القانون ملي كيبغي يطبق مثلا واحد الغاكل جيريديك على واحد لا سيتياسيون، مثلا عنده واحد لا سيتياسيون ولا واحد ليتيج قضيه ولا واحد البروبليم، ياك بروبليم جيريديك يحلو. دونك شنو كيدير؟ كيمشي لي ريغل دو دروا، يعني كيمشي لا لوا، كيمشي لي ريغلومون، كيمشي للكونستيتيسيون. دونك هادشي هنا الا لقى سوليسيون ديال هاد لو بروبليم ولا سوليسيون ديال هاد لوكا اللي طاح فيها في لا لوا ولا شي حاجه، دون سو كا راه كيطبق الا ابليكي داكشي اللي عنده. دونك هنا هاد لي جوريست ما كيلعب حتى شي رول دو كرياتور ديال سورس دو دروا. هنا ما اون بارل كو هاد لي جوريست ما كيديرش كرياسيون ديال واحد لا لوا ولا شي حاجه، مي هاد لو رول ديالو كومونس دي لور كيل ساجي دادابتي لو تكست ا ان كا كونكري لو بريفي. يعني مثلا كيجي بحل ان كا واحد لو كا اللي ما لقاش ليها السوليسيون، ما لقاش ليها الحل في لي لوا، في لي ريغلومون، في لا كونستيتيسيون، ما لقى حتى شي حاجه. دون سو كا شنو كيدير اون انتربريتاسيون، كيدير واحد الانتربريتاسيون ديالو، واحد التفسير ديالو، واحد الحل ديال هاد لوكا ديالو. دونك من هنا كتعتبر ان هاد السوليسيون اللي جابو هاد الجوريست كتعتبر سورس انتربريتاتيف دو لا ريغل دو دروا. دونك نكملوا باش تفهموا مزيان. كنعرفوا بان لو بوفوار جوديسيير السلطه القضائيه ا بور ميسيون دابليكي لا لوا، ممكن انها تطبق لا لوا، مي لا لوا n'a pas toujours précisément prévu le cas soumis au juge. يعني لا لوا ماشي ديما لا لوا كيعطي ديك الحل هاد القضيه هادي. علاش؟ لان ديجا مثلا هذيك القضيه ما تشافتش، ما دازتش شي بحالها. دونك هنا كيخلي ان هاد لي جيريس يديروا واحد لي زيفور، يديروا زي ريفليكسيون. اون بارل دي سورس انتربريتاتيف. دونك بالنسبه لي سورس انتربريتاتيف كنلقاو فيهم جوج الانواع. كاين اول حاجه لا جيريس بريدونس، الاجتهاد القضائي اللغه العربيه، الاجتهاد القضائي لا جيريسبريدونس. دونك شنو هو جيريسبريدونس؟ هو l'ensemble دي سوليسيون، الحلول كما قلنا، جيريس بريدونسيال، حلول القضائية، جيريس بريدونسيال قضائية، يعني c'est-à-dire les jugements، الأحكام جيجمون، يعني جيجمون كنعنو بيه لي زاريتي ولا القرارات، لي جيجمون او لي زاريتي يعني القرارات prononcé par
l'ensemble des juridictions du royaume. Donc jurisprudence ولا اجتهاد القضائي هو مجموعة من الأحكام، مجموعة من القرارات اللي تاخدوهم قضاة في مجموعة من المحاكم في المملكة. دونك هادو كيداروا في الارشيف، هاد الجيريسبريدونس كتحطو في الارشيف، وممكن انهم يستعملوا كوم سورس انتربريتاتيف دو ريغل دروا. يعني مثلا جينا نخدموا واحد لوكا وما لقيناش ليه حل في الكونستيتيسيون، ما لقينا في لا لوا في لي ريغلومون. دونك شنو كيدير داك الشخص اللي بغى الحل؟ كيمشي يقلب في الارشيف ديال المحاكم، كيشوف جيريسبريدونس، كيتلاقى بان واحد القاضي ديجا خرج واحد الحكم لهاد القضيه، دونك كيعتمد عليه كوم سورس دو لا ريغل دو دروا. دونك نشوفوا النوع الثاني اللي هو لا دوكترين. دونك هاد لي سورس انتربريتاتيف فيهم لا جيريسبريدونس وفيهم لا دوكترين. لا دوكترين الفقه، لا دوكترين هو الفقه باللغه العربيه. الفقه سي كوا لا دوكترين؟ سي لا بروميير سورس انتربريتاتيف، هو اول سورس انتربريتاتيف. دونك لا دوكترين qui définit comme H l'ensemble des travaux. Donc, l'ensemble qui m'a dit comme le premier source interprétative. L'ensemble des travaux, des réflexions, des afkar et des commentaires. Qui proviennent des spécialistes de droit à l'occasion de l'interprétation des lois données. Donc la doctrine ولا الفقه هو مجموعة من الأعمال، من لي ريفليكسيون، الأفكار، من لي كومونتير، تعاليق داروها لي سبيسياليست. هاد لي سبيسياليست يقدروا يكونوا دي تيوريسيان، علماء ديال القانون، دي جوريست، قضاة، ولا أشخاص متعلقين كيخدموا في القانون. داروا بحوث، داروا أفكار، داروا دي ترافو، داروا دي كومونتير على واحد القضيه. دونك هاد الكومونتير ديالهم ولا هاد الترافو ديالهم ولا هاد الريفليكسيون ديالهم داروه بوغ انتربريتي اي لوا دوني، ماشي انتربريتيو شي حاجه. دونك هاد لي ترافو ديالهم، هاد لي ريفليكسيون ديالهم كيتسموا دوكترين. دونك الدوكترين كتعتبر سورس انتربريتاتيف دو لا ريغل دو دروا. دونك هادشي اللي عندنا. دونك دابا سالينا هاد لا بارتي ديال لي سورس دو لا ريغل دو دروا. نعاود لكم، قلنا بان لي سورس دو لا ريغل دو دروا عندنا ثلاثه. عندنا لي سورس تراديسيونيل، وعندنا لي سورس مودرن، وعندنا لي سورس اللي هما سورس انتربريتاتيف. دونك بالنسبه لي سورس تراديسيونيل قلنا فيهم لا ريليجيون، لا كوتيم، ليتيك، لا مورال et la déontologie. Pour les sources modernes, قلنا فيهم la constitution, la loi et la règlement. Et le règlement بالنسبة لو règlement قلنا فيه ثلاثة، فيه الظاهر اللي كيجي كيخرجوا الملك، فيه لي ديكري اللي كيخرجهم الوزير الأول، فيهم لي زاريتي اللي كيخرجهم المينيستر، لي مينيستر الوزراء كل واحد على حسب التخصص ديالو. واخر حاجة لي سورس انتربريتاتيف اللي قلنا فيهم جوج، فيهم لا جيريسبريدونس الاجتهاد القضائي و لا دوكترين اللي هو الفقه. دونك دابا راه سالينا هاد لا بارتي ديال لي سورس دو لا ريغل دو دروا. دونك ابخي غنشوفو شي بارتي اخرى نشرحوها، نشوفو نهضرو شويه على لا جيريديكسيون ولا لورغانيزاسيون جوديسيير او ماروك، التنظيم القضائي في المغرب، باش ابخي ندخلو لي دروا سوبجيكتيف. Donc j'espère أنكم استفدتوا. Au revoir، حتى لا سيونس جاية إن شاء الله. السلام عليكم.